يوسع لك جيش بريطانيا خش وسع الجحش الاولاني ده. هيوسع لك اللهم صل على النبي. الصفقه دي كده بسم الله ما شاء الله، الله اكبر، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. تخيل ده كل ده يمشي جنبك حد ممكن يروح عشان مشوار عادي مشوار عشان ده واحده انت تلاقي قدام كمان صفوان خلاص القبيل الصغير فوق فوق الخرسان فوق الخرسان والمعيز فوق بصوا كده امال ايه حراس واحد ماشي في الاول كلاب مع الجاموس وكلاب مع الخرسان. لو جاموسه راح كده ولا كده يا ما تروح هي عموما ولا بتروح. انت عارف خلي بالك ده ممكن يبقى ماشي قدام الكلب دليل